السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عيدكم مبارك سعيد، كل عام وانتم بخير. مام ان بتي بو اون روتار مي بغيت نقولها لكم لاني فريمون ما قدنيش الوقت باش نحط فيديوهات من العيد لهنا. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال يا ربي، وتكونوا فوتوا العيد على ما يرام. اليوم غادي نديروا وصفة جديدة تكون صيفية بامتياز، اللي غادي نوجدوها تكون حاجه خفيفه سورتو في الصيف، ما ناش باغيين ناكلوا حاجه تكون حاميه بزاف ولا. دونك غادي نوجدوا واحد لي كرواسون اللي غادي نديروهم مالحين. سون بلو تاردي غادي نبداو مع لي زانغريديون. هنا عندنا 600 غرام فرينه، 600 غرام دو فارين، 200 مليلتر نتاع الحليب دافي، 200 مليلتر دو لي تياد، 15 غرام دو سكر، 15 غرام سكر. هنايا 8 غرامات نتاع الخميره نتاع الخبز، 8 غرام دو لوفور بور لو بان، 6 غرام دو سيل، 6 غرامات نتاع الملح، وزوج حبات بيض كاملين. دونك في البيترا نتاعي غادي نبدا مباشره في لو بيترا. راح نديرو الفرينه تاعنا. ندي معكم انا هذا الكاس اللي قلت لكم يرفد 250 عندي، نعبر لكم بالكاس اللي ما عندهمش الميزان. ندي مغرف برك باش ما نديروش فضيحه بلا فارين. يلا غادي نشوفوا الكيسان. هذه الاول، هذا الزواج، ثالث، ثلاثة، وغادير قل من نص بواحد شويه، واحد ميم با بالك واحد كاس، ثلاثة وربع، غادير ثلاثة وربع. ولكن هي المخيره الواحد من يشري الميزان تاعه ويخليه في الدار. حنا رانا محتاجينهم هاد الصوالح سورتو اللي يبغوا يطيبوا. الواحد يشري الميزان تاعه ويخليه في الدار، ما راهمش يسواو غاليين بزاف دروك. الوغ كل واحد خطره 10000 منا، 5000 منا، حتى نلموا له دراهمه ونروحوا نشروه. هنايا نزيدوا خميره نتاع الخبز. انا عندي هذيك الرقيقه كاع اللي تجي في الفرينه، لا عندكم هذيك الغليظه شويه ديروها في الحليب دابور، علاش كاين نوعين منها. هذوك شفتوا هذاك اللي تجي شويه غليظه خصها عاده تنتفخ في السوائل عاده باش تقدروا تزيدوها في العجين تاعكم. هذه هنايا عندي 15 غرام قلنا نتاع السكر، 8 غرامات خميره مع 15 غرام سكر، زوج حبات بيض، البنات. هنايا يعني حطينا كما قلنا، نعاود نشوفوا كاع لي زانغريديون مع بعض. دوك حطينا هنا البيض، الخماره، السكر، الفرينه، وغادي نبداو نديروا نص كميه تاع الحليب، نبداو نعجنوا. وحنايا نزيدوا الحليب غير بشويه، كي نكملوا عاده باش نزيدوا الملح تاعنا اون ديرني. دونك نحطوا لو بيترا تاعنا يبدا يدور. وانا راني نزيد في الحليب غير بشويه، بغيت نزيد غير بشويه، لا خاصني نزيد نشوف الفرينه لا تشرب لا ما تشربش ونزيد. دونك هنا غادي نزيد نعمر الكاس تاعي بالحليب باش ننام. هنا كتشوفوا كملت انايا لميتها بالحليب. الحليب دونك الا خاصكم تزيدوا حتى تلموا لاباط تاعكم.
غادي نزيد لها واحد شويه باسكو مازالت واحد شويه قاصحه. دروك قبل ما نزيد لها الحليب غادي نزيد لها الملح تاني باش يعجن او ميم طون. فوالا نزيد لها واحد شويه تاع الحليب ونخليها تكمل العجين تاعها. هكذا ونخليها تخمر اون بروميير فوا. عاد باش نكملوا لا بريباراسيون تاع لي كرواسون تاعنا. دونك نخليها تخمر ومن بعد نعاودو نشوفوها مع بعض. البنات فوالا لاباط تاعنا خمرت، دونك نجيو نقلعوا لها هنا لو فيلم. فوالا دونك ندي هنايا شويه نتاع لا فارين، نعم نروحي بشويه تاع لا فارين pour dégazer ma pâte. En bas, on va venir couper en deux. Voilà. وهنا نجو نكونو دي بول كوم سا. فوالا البنات بعد ما فاتت 5 دقائق انا كنت نقلتهم درتهم في هذا البلاطو باش تجيني سهله. دونك نبدي الحبات تاعي، نجيب الحلال تاعي ولا الوراق ولا كل واحد كيفاش يسميه، ونبدا نحل في العجين تاعي. دونك باش نسهلوا العمليه تاعنا نقدروا نحلوا على الورق باش من بعد تجينا سهله في الفوت تاعها. تقريبا ابوبخي نحلوها واحد قريب 15 سنتيمتر، قطر تاع 15 سنتيمتر. فوالا ونجيو ندو هذيك الزبده اللي كنا وجدناها بالبانسو ونبدو نديرو نفوتو برك بالبانسو، حاجه خفيفه ما تكتروش بزاف. فوالا هذه كانت الاولى. كيف نجو نحلو لا دوزيام، نخلي هذه هنا. فوالا وهذه الحبه التاليه. مانتونو حنا لو طون اللي كنا نحلو هادو راهم كانوا يرتاحوا، من بعد نجو ونبدو نحلو هكذا غير بشويه. et on va commencer d'étaler notre pâte.
فوالا قطعت البيتزا دروك راح نجو ونقطعو بهذا الشكل. بعد هنا ندو نشوفوا هنا لو فيطاج تاعنا، شوفوا كيفاش جا. ندو نكونوا وجدنا بيان سنيوه بها ورقه الطهي باش ما تلصقناش. نجو نحلو هنا حله صغيره في الوسط برك باش نقدروا نلوو مليح الكرواسون تاعنا، ونبدو نغول لو كرواسون. تقدروا تجبدوا هنايا هاد لا بوينت. فوالا لو كرواسون تاعنا يجينا بهذا الشكل. كملوا نفس العمل. هادو نديروهم هكذا. حنا نسيو نديروهم بهذه الطريقه هذه، نوسعوهم باسكو غادي يخمروا هكذا. فوالا البنات شوفوا لي كرواسون تاعنا كيفاش خمروا، فريمون اون فوا بيان لو فايطاج تاعهم طلعوا مليح. دروك غادي نجو نديروا لهم لا دوغور تاعهم. شوفوا هذا ثاني كيفاش طلعوا بيان وجاو منفخين. دونك هنايا باش نديروا لهم لا دوغور تاعهم غادي نحتاجو بور لا دوغور زوج مغارف كبار نتاع الحليب، نزيدو عليهم مغرف نتاع الزيت، نزيدو عليهم ان جون دوف وشويه نتاع الملح باش ما تجيش صامته. نخلطوا كاع هاد المكونات مع بعض بالبانسو. البنات فوالا لي كرواسون تاعنا خرجناهم من الفوق بالججلان. شوفوا هذاك التوراق كيفاش جا داير، وحتى من برا كيفاش جاو مقرمشين، وهادو بالرجعه نتاع القرعه، وهادو بالساندويتش. دونك حنا اش غادي نديرو، وجدت لهم اكوتي باش بور لي غارنيير. هنا درت عندي دي سكالوب اللي درتهم باني بلا فارين ولا شابلور والبيض. عندي هنايا الفرomاج طارتيني اللي غادي نطليو به لي كرواسون تاعنا قبل ما نعمروهم. وجدت هنايا لا سالاد، وعندنا تاني لي صوص. دونك لي صوص كل واحد كيفاش يبغي، كاين اللي يبغي صوص الجيريان، كاين اللي يدير ساموراي، كاين اللي يبغي يخليهم غير بالفرomاج، نقدروا نديرهم غير بالفرomاج بلا ما نديرو لي صوص معاه. دونك سون بلو طاردي غادي نبداو نعمرو لي كرواسون تاعنا. دونك هنا بو كومونسي غادي نحلو هادو، سي دوماج دائما يطيروا ما يتيان با فريمون. نحلو لو كرواسون تاعنا او ميليو. دوك انا طيبتهم وخليتهم بردوا، بون سي دوماج هادو راهم يطيروا ما يساتيان با فريمون. فوالا شوفوا من الداخل كيفاش يجوا دايرين. هادو سي با من نجمو ما نخسروهمش، نعاودو نردوهم للداخل. دونك ندو
لو فرomاج تاعنا غادي هنا اون تارتين لي كرواسون تاعنا. اللي ما عندهاش فرomاج طارتيني بو رومبلاسي بنيبوط كل حاجه واحده اخرى اللي عندكم في الدار ديروا بها. دو فاصون دروك لو غارنيساج كل واحد ويدير كيما يبغي، ما كانش شرط يعني باسكو انا درت هكا نتوما ديروا هكا، لا كل واحد ويدير واش يبغي. هادو باش ما يروحوليش راني درتهم من الداخل. هنا نجو نديرو طروفه نتاع الدجاج، نقدروا نديرو غير طرف واحد اوبليجي كاع زوج. ندو طرف تاع لا سالاد et on va le couper de façon à que ça tient. Voilà, نقصوها هكا شويه بالطول. فوالا ما كتروش بزاف لا سالاد. نجمو نديرو معاهم من الفوق الصوص ونعاودو نردو عليهم الخطا تاعهم. فوالا هذا كان الساندويتش الاول. دوك نوجدهم كيما هكا. نديرو لو دوزيام، نجيو نحلو هنا لو دوزيام اللي بالجيجلان. شوفوا دونك كيف هذا تاني اون فال طارتيني. ومن بعد نجو انا هنا عندي هادو لي طرونش نتاع عرفتوا هادوك نتاع لا شاركوتري. دونك نتوما تقدروا اللي تبغوا. انا نقلعوا واحد السلاطه نقلعوا لها داك القلب تاعها الابيض. فوالا نسيو نديروهم هكذا. نبغوا نديرو لا فينيغريت بور لا سالاد ونحطوها اون بو اوسي. نجمو نديرو دي رونديل دونيون البصله نقصوها هكا دي رونديل ونديروها معاهم. نقدروا نرومبلاسو اللحم، نقدروا نديرو في بلاصته لو سومون فومي، نقدروا نديرو في بلاصته اوسي d'autres sortes de charcuterie، نقدروا نديرو لو بواسون. دونك ابري الغارنيساج فريمون ديرو كيما تبغوا. انا نعطيكم ليدي وانتوما من بعد كل واحد ويدير على حسب الامكانيات تاعو، على حسب ما عنده في الفريغو. نجمو ما نديروش كاع اللحم، نديرو غير السلطه لا طوماط بصله تو سامبلومون ونحطوهم هكذا. فوالا فوالا دونك انا نكملهم كاع ومن بعد نعاودو نشوفوهم مع بعض واش دير. فوالا لي في لي كرواسون تاعنا سالي راهم واجدين قدامكم. كملتهم عمرتهم كاع. دونك انا لا ماجوريتي عمرتهم بليسكالوب شتوني باسكو وجدت اون بون كونتيتي لي زونفون بغاوهم بليسكالوب. نتوما نخليكم الاختيار في الحشو تاعهم، ديروهم كيما تبغوا بالصومون، تبغوا بالبواسون، تبغوا ناتور ولا بالخضره بوركوا با. نجمو نديرو فيهم موسي الخيار. en tout cas on a vraiment largement le choix في la garniture تاعهم. donc l'idée vraiment هي سي لي كرواسون لا بات تاعهم في التوجد تاعها التوراق تاعها ومن بعد ابخي الطياب اون في سكون فو. دونك ان شاء الله تكون عجبتكم هذه الوصفه، اول وصفه نتاع الصيف ان شاء الله. ما نتمنى ان شاء الله تعجبكم، ان شاء الله تجربوها، جو سوي سيغ غادي تعجبكم.